عجبني التصريح ديال السيد وزير الداخلية الفتيت على بعض الناس، ترى صدمهم اليوم ما نعسوش. شي كيعيط لل notaire، شي كيعيط لل comptable، شي كيعيط للسماسريه بغا يبيع، تصدمهم وصل لهم الاوراق، جاهم من الاخر اللي طاح في المقله يتقلى. خصوصا بعض الناس اللي مقلدين مناصب لخدمة المواطن وهما دايرين هذاك المنصب باش يمرروا صفقات لمصلحتهم الشخصية. اتوقع المحاسبة هاد الهضرة هادي راه ما دايزاش. كنتمنى الناس الموجهة لهم هاد الرسالة هادي ياخذوا هاد الرسالة على محمل الجد. راه المغرب اليوم راه ماشي هو المغرب اللي كان، اللي طاح في المقله غادي يتقلى. اللهم بنادم يغتنم هاد الفرصة هادي، واللي دار شي خطا يحاول يصلحو، حيت في الاخر غادي يتشوه وغادي يمشي ليه هذاك الشيء اللي دا، وفي الاخر غادي تكون المصير ديالو هو السجن. من الاخر اللهم اني بلغت اللهم فاشهد. هادشي اللي قال لكم دابا السي الفتيت. السلام عليكم.